على كل كتاب الله واجا ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله خير اما بعد فالدنيا حلوة واني مستلق فيها فنظر كيف تعلمون فاتقوا الله تقوى ولا تموتن الا وانتم مسلمون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه اللهم صل على محمد نزل صلواتك ومعلوماتك على آله وأصحابه وأزواجه أجمعين خصوصا على أفضل الناس بعد النبي الصديق وعمر فاروق عثمان ذي النورين ولي المرتضى والحسنين وعلى سيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله عنها حمزة والعباس وعلى كل من اقترب بصحبة نبيهم بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا بالذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر لله الحمد.